المزمور 26. خود لي حقي أربي، حيت درت اللي كيرضيك وتوكلت عليك بكل نيتي. جربني أربي وامتحني ونقي قلبي وعقلي. الرحمة ديالك راها قدام عينيا، وانا كنمشي في طريق الحق ديالك. ما كنجلسش مع الناس الكذابين، وما كندخلش عند المنافقين. كنكره الناس المشرارين، ومع اللي كيديروا الإثم ما كنجلسش. كنغسل يدي باش نبين باللي أنا باري، وكندور على المذبح ديالك أربي، باش نسمع صوت الحمد ونخبر بكاع العجايب ديالك. أربي كنبغي الموضع اللي كتسكن فيه، والبلاصة اللي كيبان فيها الجلال ديالك. ما تخليش روحي مع المذنبين، ولا حياتي مع القتالة اللي بيديهم داروا العار ويدهم اليمنى كتقبل الرشوة. أما أنا راه كندير اللي كيرضيك، إيوا نجيني وارحمني. رجليا ثابتين في موضع فيه الأمان، وفي وسط الجماعات غنبارك الرب.